السلام عليكم. أنا زهراء المري. حتكلم لكم على ثاني محاضرات الميكانيكال ventilation اللي هي ال Initial Settings and Assessment of Mechanical Ventilation. حتكلم لكم على ال Initial Ventilator Settings, the Patient Assessment and Monitoring, weaning from Mechanical Ventilator. أول حاجة خلونا نبدأ بكيس إنه فرضنا patient came to the ER with a shortness of breath. After a few minutes, intubation was needed due to deterioration in his case. The patient is now intubated and coming to the ICU. As a respiratory therapist, what should you do? The first step, we need to prepare the equipment. إيش هي المعدات اللي نحتاجها لما البيشنت will come to the ICU؟ هنحتاج الفنتيليتر، الأنبوب باج، السكشن، التيوب هولدر، كل هذه الأشياء عشان نجهز للبيشنت. ففي الفنتيليتر حنجهز عندنا السيتنج، الأنبوب باج حنحتاجها في حالة الإمرجنسي، السكشن عشان الريزيستنس عشان تقليل الايروي، والتيوب هولدر to secure the ETT. فخلونا نتكلم عن الفنتيليتر. فأنا إيش حرتب في الفنتيليتر وكيف حجهزه. فحنبدأ من ال initial ventilator setting. What mode to choose؟ عندنا في mechanical ventilation عندنا two types of controls. They are primary. عندنا volume control pressure control. إيش فرق الفوليوم كنترول عن البريشر كنترول؟ في الفوليوم كنترول أنا حتحكم عندي في الفوليوم، أنا هعرف الفوليومز، فهنا حسوي جارانتي إلى المينت فنتيليشن. وغير كذا أنا حمنع حدوث الباراتروما لأن قصدي الفوليو تروما، لأن الفوليومز حتكون عندي فيها كنترول، لكن مشكلتها الباراتروما. فلو فرضا كانت الريزيستنس عند البيشنت عالية والكومبلاينس عنده مرة قليلة، فأنا حضطر إني أعطيه بريشرز عالية عشان أوصل الفوليومز اللي أنا حاطتها عندي. بالنسبة إلى البريشر كنترول، في هذه الحالة حياخذ البيشنت الفلو اللي يبيه، الفوليومز عنده حتكون عندنا changes، لكن البريشرز اللي عندها حتكون أنا أسويها كنترول، فأنا حمنع حدوث الباراتروما. What is the better mode؟ الفوليوم كنترول ولا بريشر كنترول؟ ما في أي واحد فيهم أفضل من الثاني، حستخدمهم على حسب الاحتياج. هل أنا خايفة من الباراتروما حستخدم له بريشر كنترول، هل أنا خايفة من الفوليو تروما حستخدم له الفوليوم كنترول. فعشان كذا حنبدأ أول شيء في السيتنجز للفوليوم كنترول لأن هو أسهل شيء. فهذا عندنا من البيوريتان بانت. عندنا نقدر نشوف الفنتيليشن تايبس اللي هو نوعها الانفيسيف. احنا حاليا نتكلم عندنا المود، عندنا المانداتوري تايب اللي هو نوع البريث، حيكون بريشر كنترول، فوليوم كنترول أو فوليوم كنترول بلس. عندنا التريجرنج تايب اللي ممكن أسويها سيت، هل أنا أبي بريشر تريجر أو فلو تريجر. عندنا من السيتنجز حنتكلم عنها واحد واحد. بالنسبة إلى السيتنجز حشوف عندي الريسبيراتوري ريت أو الفريكونسي، عندي التايدال فوليوم، الفي ماكس which is الفلو، عندنا TPL which is the inspiratory time pause، عندنا الرامب which هي الفلو باتر. عندنا من الجهة الثانية أنا حشوف ال V sense which is the sensitivity أو trigger، ال O2 which is the FiO2، ال P peak which is the alarm، وعندنا ال B. فحنتكلم عنها واحد واحد. حنبدأ أول شيء من هذه الجهة لأنها أسهل حاجة في السيتنجز اللي هي sensitivity FiO2 والبيب. حنبدأ في البيب. إيش هو البيب؟ البيب هو positive and expiratory pressure which is the pressure at the end of expiration. لو نشوف عندنا الجراف على جنب حنلاقي إن لو قلنا إن الأسود زيرو فحنلاقيه مرتفع عنه شوي. فهذا هو اللي يسمى البيب، هو يكون في نهاية الإكسبيريشن. حنشوف عندي في الانسبيريشن يرتفع لين ينتهي النفس وحيظل هنا واقف. إيش فايدة البيب؟ البيب حيخلي اللنج مفتوحة، فإحنا نتنفس بشكل طبيعي، إحنا مش على ميكانيكال فنتيليشن. لو أطلع كل الهواء اللي في رئتي حيظل جزء من الفوليوم يخلي عندي اللنج مفتوحة. فهذه هي فايدة البيب. أنا ما أبي اللنج لما يخلص الإكسبيريشن تسكر مرة ثانية، وبعدين تعود تفتح مرة ثانية لما يعطيه الانسبيريشن. فكم حنحط له ست في الفنتليتر؟ حط له ست من 3 إلى 5 كإنيشيالي. وبعدين حشوف حالة البيشنت لين حوقف
حوقف عنده عند 5. إذا كان لسه يحتاج إن اللنج تنفتح أكثر، لسه يحتاج أكسجينيشن، أنا ممكن أرتفع معاه لين حاجة اسمها الأوبتيمم بيب. الأوبتيمم بيب هي أكثر حاجة أقدر أوصلها للبيب بحيث إنه ما يكون عندي لو بريشر، عندي الكومبلاينس حقت البيشنت أوكي، والريزستنس كلها أوكي، والأكسجينيشن عندي acceptable. نروح للشيء الثاني which is the FiO2. FiO2 which is the initial fraction of inspired oxygen، أو كم أكسجين أنا أعطي البيشنت. حيكون إلى ست من 60 إلى 100 إذا كان البيشنت نورمال. حراعي في حالة COPD بيشنت لو كان جايلي. إذا كان البيشنت COPD هعطيه من 60 وأقل، لأن عندهم حاجة اسمها الهايبوكسيك درايف، ما بيعطيهم أكسجين كثير، فلو أعطيتهم أكسجين كثير حيسوي stop breathing. الشيء الثالث اللي حنسويه له set عندنا التريجرينج تايب أو التريجرينج sensitivity. عندي نوعين من التريجرينج sensitivity، عندي بريشر تريجرينج والفلو تريجرينج. في حالة البريشر تريجرينج حسوي لها set إلى -2. في حالة الفلو تريجرينج حسوي لها set إلى 2، من 2 إلى 3. إيش الفرق بينهم؟ الفرق بينهم في كيف هم يشتغلون اثنينهم. ففي الحالة الأولى اللي قلت عندي بريشر تريجرينج، فحيكون ماينس عنده من البيب. فلو أنا سويتها set إلى -2 وعندي البيب هنا 5، فالفنتيليتر هيحس إن في قوة بول، في قاعد البريشر فيه يصير، فمن 5 نزل البريشر هنا إلى 3، فهنا حيعطي البيشنت نفس. في حالة الفلو تريجرينج حيكون دائما في حاجة اسمها بايس فلو في السيركت، في فلو دائما يمر على السيركت. فلو كان الفلو اللي داخل نفس الفلو اللي طالع، فهنا البيشنت ما حياخد نفس. لكن لو فرضا قلنا إن عند البيشنت في إفكت، وإن الفلو اللي كان يمشي يتغير من 4 صار 2، هنا البيشنت حياخد نفس. again إلى how flow triggering works أو how pressure triggering works. أوكي نكمل بعدها نرجع. عندنا الأشياء الثانية اللي ممكن أشوفها في السيتنجز. عندي القسم الثاني. في القسم الثاني عندنا respiratory rate، tidal volume، الفلو، inspiratory pause، والفلو pattern. أول حاجة حتكلم عنها بالأسهل اللي هي الانسبيراتوري باز. إيش هي الانسبيراتوري باز؟ لو حنشوف هنا في الجراف حيكون عندي هنا في باز، وحلاقي هنا ما في فلو، وهنا الفوليوم بعد وقف مش قاعد يزيد. فإيش هو فإيش هي الانسبيراتوري باز؟ هي in the end of inspiration يوقف النفس فترة. إيش فايدتها؟ فايدتها إن عندي مجر للبلاتو بريشر. هذا البريشر هنا اللي فوق هذا اسمه BIP أو البيك inspiratory pressure، وهذا عند البلاتو بريشر. البلاتو بريشر هو the pressure in the alveoli، فأنا حستفيد منه في calculating the static compliance، وحستخدمه حق pulmonary mechanics زي ال air resistance وال static compliance. الشيء الثالث اللي ممكن استفيد منه improve oxygenation and distribution of gas in the lungs. لكن إذا أنا حطيتها في كل نفس هذا الشيء مش مريح للبيشنت. تخيلي أنت تتنفس كده وفجأة أنا أوقف النفس، فهذا شيء غير مريح، فعشان كذا إحنا ما نستخدمها لأنها ممكن تسبب ديسنكروني إلى الفنتليتر، غير الهيمودايناميك انستابيليتي اللي ممكن تصير. فأنا لما أشوف inspiratory pause في الفنتليتر ححطها 0، أو ممكن أحطها لكن مش في كل نفس، بحيث إن إذا أنا فرضا أبغى أقيس البلاتو بريشر حسويها، حتكون مدتها من 1 إلى 2 ثانية فقط. فالحين نجي للأشياء الثانية. عندنا في الأشياء الثانية الريت والتايدل فوليوم.
احنا قلنا ليش نستخدم الفوليوم كنترول؟ نستخدم الفوليوم كنترول عشان ابي اسوي مينتين الى المينت فنتيليشن. فايش هي المينت فنتيليشن؟ المينت فنتيليشن هي الفوليوم والريت. في المينت فنتيليشن اخذ الريسبيراتوري ريت حقي، حضربها في الفوليوم حتعطيني المينت فنتيليشن. كيف احسب المينت فنتيليشن؟ هحسبها اما من البادي سيرفيس اريا او من الايديال بادي ويت. اذا انا استخدمت البادي سيرفيس اريا حضرب 4 الى المن و3 ونص الى الفيميل. لكن في طريقة اسهل منها اللي هي الايديال بادي ويت. اخذ الايديال بادي ويت اضربها في 100 حتعطيني الاستيميتد مينت فنتيليشن. في حال الشخص كان عنده فيفر حتزيد عنده المينت فنتيليشن 10%. فأنا حطلع الاستيميتد اخذ 10% منها واجمعهم مع بعض، هذا حتكون estimated minute ventilation الى patient. لكن هنا ايش هو الايديال بادي ويت؟ الايديال بادي ويت حيكون الى على حسب طول البيشنت. وعندنا الى حسبتين، اما اني استخدمه بالانشز حتعطيني الايديال بادي ويت بالباوند، او حستخدم حسبه في السنتيمتر حتطلع لي اياها بالكيلوغرام. إذا قررت أستخدم اللي بالإنشز حاخذ الهايت بالإنشز وأنقسم من 60. إذا كان ميل حضربها في 6 وأجمعها في 106. إذا كانت فيميل حأضربها في 5 وأجمعها في 105. لكن لأنها حتطلع لي إياه بالباوند أنا حقسمها على 2.2 عشان تطلع لي بالكيلوغرام. الشيء الثاني اللي هي الهايت إن سنتيمتر. حاخذ الهايت أنقصها من 100. إذا كان ميل حضربها في 0.94. إذا كانت فيميل حضربها في 0.88. هنا ما حسوي لها قسمة على 2.2 لأن هي أساسا بالكيلوغرام. فلو هنا نشوف في السيتنجز ما عندنا سيتنجز إلى المينت فنتيليشن، لكن عندنا بدال اللي هو التايدل فوليوم والريسبيراتوري ريت. فكيف أسوي لهم set to match المينت فنتيليشن حق البيشنت؟ فهنا عندي الانيشال settings for the tidal volume. إذا كانت اللونج نورمال حستخدم معها رينج من 6 إلى 8 ml per kg. obstructive lung حستخدم معها من 8 إلى 10. restrictive من 4 إلى 6. لكن لازم أحط في بالي إن البلاتو بريشر يكون أقل من 30. أكثر من 30 ممكن يسبب لي مشاكل. والinitial respiratory rate حتكون إلى النورمال lung من 10 إلى 15. obstructive lung من 8 إلى 12. في restrictive lung من 15 إلى 25. فهنا إذا كان البيشنت نورمال حستخدم معاها نورمال نمبرز. إذا كان البيشنت obstructive حستخدم معاها فوليوم عالية لكن الريت قليلة. restrictive فوليومز قليلة مع ريت عالي. ومنها إذا كنت أنا عندي التايدل فوليوم، وغير إن عندي التايدل فوليوم أنا عندي الاستيميتد minute ventilation، أنا أقدر منها أطلع الريت. حاقسم المينت فنتيليشن على التايدل فوليوم فحتطلع لي الريسبيراتوري ريت اللي أنا حتسوي لها set إلى البيشنت. هنا لو كنا أن عندنا سؤال أن البيشنت is 170 centimeter male, what is his estimated minute ventilation and give the appropriate volume and respiratory rate for this patient if you want to put it in a ventilator. فأول حاجة أطلع الأيديال بادي ويت حقت البيشنت. فحاخذ 170 أنقص منها 100 لأن البيشنت ميل حضربها في 0.94. حتطلع لي الأيديال بادي ويت. أخذ الأيديال بادي ويت وأضربها في 100 فهذه حتكون estimated minute ventilation. بعدين أخذ 8. هنا ما ذكر أي problems في اللنج فالبيشنت normal lung. حاخذ 8 حضربها في الأيديال بادي ويت وطلع لي الفوليومز اللي المفروض أحط للبيشنت. يظل عندي الريسبيراتوري ريت. فالريسبيراتوري ريت حاخذ المينت فنتيليشن أقسمها على الفوليوم وأحط وحيطلع لي الريسبيراتوري ريت. لكن ما في حاجة اسمها 526.4 فحط رقم مقارب لها، إما 500 550. وعند الريسبيراتوري ريت 12 ونص يا 12 يا 13. فنجي للشيء الثاني عندنا اللي هو الفي ماكس والفلو باترن. الفي ماكس which is the flow. فعندنا inspiratory flow
حيكون من 40 إلى 80 هو النورمال. recommended إن نحطه 60 liters per minute، يعتمد على حالة البيشنت. إذا استخدمت higher flows فحتكون عندي shorter inspiratory time. إذا استخدمت lower flows حتكون عندي longer inspiratory time. عندنا 4 types of flow patterns: الريكتانجولر، السينوسايدال، والديسندنج والاسcending ramp. فأول حاجة الريكتانجولر which is used mostly with volume control ventilation. مشكلته إن الانسبيراتوري تايم حقتها حتكون short. السينوسايدال حتكون موجودة مع السبونتينوس مود اوف ventilation. الديسندنج رام هو حيكون موجود في البريشر كنترول، بحيث إنه يعطيني أول حاجة الفلو عالي وبعدين حيبدأ ينزل. الاسcending رام ما عاد يستخدم، موجود في الفنتليترات القديمة. وبعدين في حاجة هنا تحت موجودة اللي هي هذه تحسب لي الانسبيراتوري تايم والاي اي ريشيو موجودة، حتكلم عنهم في البريشر كنترول اللي احنا داخلين عليه. فعندنا بريشر كنترول فنتيليشن. بالنسبة للبريشر كنترول فنتيليشنز في بعض السيتنجز مشابهة لها في الفوليوم كنترول فنتيليشن وبعضها تختلف. اللي متشابهة حتكون نفس السيتنجز بالضبط. فإيش هي المتشابهة؟ respiratory rate، البيب، ال FiO2 والتريجر حتكون نفس الشيء، ما حتختلف. الفرق عندنا إن حيكون عندي pressure control above البيب، وعندي IE ratio، وعندي ال inspiratory rise time. فأول حاجة حتكلم عنها اللي هي ال pressure control above البيب وال respiratory rate. هنا ما عندي أسوي إني كنترول إلى الفوليوم، فكيف حتحكم بالفوليومز في البريشر كنترول؟ حتحكم في الفوليومز عن طريق البريشر كنترول. فكيف أنا أسوي سيت البريشر كنترول؟ في 3 طرق. أول حاجة أخلي البيشنت على فوليوم كنترول، أحسب له البلاتو بريشر وأحط البيشنت على نفس البلاتو بريشر حقه. إذا ما كان في مشكلة في الريزيستنس حاخذ البي اي بي أطرح منها 5 وأحطه على في نفسه في الفوليوم كنترول. أو في طريقة أسهل إني أبدأ ب15، وإذا بديت 15 أراقب الفوليوم هل هي 8 ml per kg اللي أنا أبيها أو لا. إذا كانت إيه أخليها نفس ما هي. إذا كانت أعلى حنقص في البريشر، إذا كانت أقل حرفع في البريشر ومنها حزيد الفوليوم. initial respiratory rate نفسه الموجود في الفوليوم كنترول، نورمال من 10 إلى 15، obstructive من 8 إلى 12، restrictive من 12 إلى 25. وكيف أحسبها؟ حطلع الاستيميتد minute ventilation على اللي أبي هيد الفوليوم، وحقسمهم على بعض ومنها حطلع لي respiratory rate. وبعدين عندنا ال IE ratio والinspiratory rise time والinspiratory time هذا الموجود فوق. فأول حاجة الأسهل اللي هي الinspiratory time. inspiratory time أنا هحطه من 0.8 إلى 1.2. وال IE ratio حيكون من 1 إلى 2 إلى 1 إلى 4. وعندنا inspiratory rise time. inspiratory rise time إيش هو؟ هو is the rate at which the ventilator achieves a targeted pressure. وأنا حسوي له set، إما حيكون 5% أو 0.15 سكند. هذا حتكون على حسب الديفولت setting. ففايدتها هنا إن أنا لما أحط الرايس تايم أنا أبي البريشر يكون تقريبا سكوير. فهنا في أول صورة البريشر تقريبا سكوير، فهذا الرايس تايم أوكي. لو حطيت الرايس تايم too fast، فلو كان أقل من 0.15 فهذا يكون too fast، فحيعطينا البريشر سبايك، بمعنى أنه في أول ما يبدأ النفس على طول حيعطيه بريشر، حتى ممكن يكون البريشر أعلى من اللي أنا سويت له set. هذا الشيء أنا ما أبيه. الشيء الثاني لو خليته too slow، فبدل 0.15 خليتها 0.30 حيعطيني البريشر too slow. شوف الرفعة هنا، وعلى ما يوصل البريشر أخيرا ويبدأ ياخذ الفوليومز الفلو حيبدأ يسوي حينتقل إلى الإكسبيريشن، فهنا ما حيوصل للبريشر. عشان كذا الأفضل إن أخلي الإكسبيراتوري رايس تايم بحيث إن البريشر ويف فورم يكون تقريبا سكوير.
هنا في calculations يمدينا أحسب منها الانسبيراتوري تايم، الفلو والبريشرز اللي أنا أحطها. فلو كان البيشنت على pressure control ventilation أنا ما حأعرف كم الفلو اللي هو حياخذ، أنا ياخذ الفلو على حسب الديماند حقه. فعشان أنا أحسب الفلو فحيكون عندي أخذ المينت ventilation الاي اي ريشيو مع الاي زائد الاي. وعندنا الطريقة الثانية اني اخذ التايدل فوليوم اقسمها على inspiratory time. والطريقة الثالثة الفي اي اللي هي increase او على الانسبيراتوري تايم برسنتج. كلها هذه معادلات حتعطينا منها الفلو. انا حستخدم المعطيات اللي عندي عشان اوصلها. في أشياء ثانية يمديني أحسبها اللي هي inspiratory time, IE ratio, total cycle time. فححسبها من المعادلات اللي عندي. إذا أبي أنا الانسبيراتوري تايم هاخذ التايدل فوليوم أقسمها على الفلو. IE ratio هاخذ inspiratory time على الاكسبيراتوري تايم. بالنسبة إلى التوتال سايكل تايم هاخذ inspiratory واجمعها مع الاكسبيراتوري. عندنا شيء ثاني اللي هو calculating the pressure اللي هي pressure control على الفوليوم مقسومة على الكومبلاينس. في سؤال how to correct the pressure spike. هنا في الصورة اللي قبل قلنا إن البريشر سبايك تصير إذا كان الانسبيراتوري رايز تايم too fast، بمعنى إن إما إن البرسنتج محطوطة عالية أو إن المحطوطة قليلة أو إن هنا المدة حتكون أقل من 0.15. فعشان أصححها إما حزيد الانسبيراتوري رايز تايم أو حزيد الانسبيراتوري رايز تايم سواء كان برسنتج أو in seconds. هنا حقلل مدتها وأنا حصحح البريشر سبايك. عندي هنا calculations في question. A patient on a mechanical ventilation on a pressure control ventilation. The pressure control is 10 centimeter of water and he is receiving 300 ml tidal volume. How much pressure is needed to make the patient get 500 ml؟ أول حاجة عشان أعرف كم البريشر اللي أنا أحتاجه عشان أوصل إلى التايدل فوليوم المطلوب حطلع عندي الكومبلاينس حقت البيشنت. فالكومبلاينس هي الفوليومز على البريشر. الفوليومز اللي كان ياخدها 300 وكانت تعطيني بريشر 15 فحتكون الكومبلاينس حقتها 30. ثاني شيء أحسب البريشر اللي أنا أبيه. البريشر اللي أنا أبيه لما أعطيه 500 فحتكون 500 على نفس الكومبلاينس ما أبغى أغيرها حتعطيني 16.6. فالبريشرز اللي أنا حاطها على الفنتليتر حتكون 17. الحين آخر شيء في الانيشال سيتنجز عندنا الالارمز. الارمز مرة مهمة إن احنا نحطها بحيث إنه لو صارت في مشاكل يمدينا أصححها للبيشنت على طول. فمن هذه الالارمز المهمة اللي احنا نحطها حتكون البريشرز، الفوليومز والريت. إذا كانت بريشرز عندنا الهاي بريشرز حتكون 35 إلى 40. اللو بريشرز حتكون 2 إلى 3 ناقص البيب. لو كان البيب 5 فهحط اللو بريشر إما 3 أو أما 3 أو 2. فبالنسبة إلى الفوليومز عندي 2 minute ventilation والتايدل فوليوم. بالنسبة إلى minute ventilation الهاي حتكون من 2 إلى 3 لترز above واللو حتكون من 2 إلى 3 لترز below. فلو كانت estimated minute ventilation 7 حتكون الأباف 10 وحتكون الأقل 4. التايدل فوليومز عندنا الهاي واللو. أخذ التايدل فوليومز اللي أنا أحطها للبيشنت أجمعها على 100 حتكون هذه الهاي أنقص منها 100 حتكون هذه اللو. بالنسبة إلى الريت أنا ما أبي أخذ ريت أكثر من 30 ولا أبي أخذ أقل من 8. فهذه حتكون الألارمز حقي. الحين نرجع للكيس. The patient is a male patient. The patient اللي جانا ال ICU هو male. The patient is a 100
82 centimeters, with no history of lung disease. What are your initial settings to this patient and what to do next? عندنا الحسبات اللي ممكن نسويها على هذا، منها إني أحسب الأيديال body weight، وبعد ما أطلع الأيديال body weight أطلع estimated minute ventilation. بعد estimated minute ventilation حطلع tidal volumes وكم ريت أنا أبيها وحأعطيها على ventilator، حجهز الألارمز، فبعدين ننتقل للخطوة الثانية. طبعا قلنا إنه لازم نجهز الفنتليترز، جهزناه، الأنبوباق موجودة، سوينا سكشن، سوينا سكيور. الحين عندنا ننتقل إلى الخطوة الثانية اللي هي patient assessment and monitoring. So in the first 30 minutes لما البيشنت الحين جاء على الاي سي يو، فأنا إيش أسوي؟ أول حاجة نسويها بعد ما نشبك على الفنتليتر، نسوي له auscultation to the patient chest to confirm adequate volume delivery and the proper placement of the endotracheal tube. هاخذ الفيتال ساينس حقت البيشنت وحاشيك على heart rate blood pressure وغيرها، وأسوي له ABG 15 minutes after mechanical ventilation is initiated to evaluate the effectiveness of ventilation and oxygenation. الشيء الأخير اللي حسويه أو من البداية المفروض أسوي له هو chest radiograph to confirm a proper placement of the ET tube. بعدين عندنا حسوي مونيتور إلى الأيروي بريشر. هذه الأشياء كلها حتكون على الفنتليتر. من الأيروي بريشر اللي عندنا حتكون البيك انسبيراتوري بريشر، البلاتو بريشر، من ايروي بريشر والبيك. لازم أتأكد إن كلها أوكي، كلها في الرينج، كلها تمام. وبعدين نسوي مونيتور إلى compliance and airway resistance. عندنا هنا 2 جراف، الجرافين فيهم مشكلة إن البي آي بي مرة عالي، فأنا كيف أعرف إذا كانت بي آي بي عالي بسبب decrease in compliance أو إن الريزستنس عالي؟ فهنا حسوي الانسبيراتوري هولد. لما أسوي الانسبيراتوري هولد أنا حشوف البلاتو بريشر، هل الفرق بين البي آي بي والبلاتو بريشر عالي؟ إذا كان الفرق بين البي آي بي والبلاتو بريشر عالي، فسبب ارتفاع البيك انسبيراتوري بريشر هو increase in resistance. لكن الحالة نفس الحالة الأولى، لكن في الحالة الثانية في ارتفاع في البيك انسبيراتوري بريشر لكن البلاتو مش عالي، فما في فرق في الريزستنس، فهنا حتكون المشكلة mainly compliance. ونقدر نشوفها هنا بالأرقام. فهنا عندنا البي آي بي قاعد يرتفع من 25 إلى 30 إلى 35، وعندنا البلاتو بريشر من 20 إلى 25 إلى 30. هم البلاتو بريشر قاعد يرتفع والبي آي بي يرتفع. الترانس ايروي بريشر ما في أي مشكلة. فهنا المشكلة عندنا حتكون في الايروي ريزيستنس. الشيء الثاني في الحالة الثانية البي آي بي قاعد يرتفع لكن البلاتو بريشر هم ثابت، ما في أي مشكلة. فهنا المشكلة عندنا decrease in compliance. ففي الحالة الثالثة البي آي بي قاعد ينزل، البلاتو بريشر هم قاعد ينزل، ترانس ايروي بريشر ما في أي مشاكل. فهذا عندنا هنا البيشنت قاعد يتحسن، الكومبلاينس عنده حقه تزيد وغير الريزيستنس قاعد أقل. وسوي management of the endotracheal tube and the tracheostomy cuff. عندنا هنا في ال ETT حلاحظ هنا في بالون، هذا احنا ننفخه لما نحطه عشان نسوي له secure وعشان ما يصير فيه أي aspiration. فلازم نسوي مونيتور إلى الكف بريشر عشان أتأكد إنه هو أوكي. عندنا هنا الفنتيليتر سيستم تشيك. في هذا الفلو شيت ممكن تكون موجودة في المستشفيات عشان الفنتيليتر. فأول ما أحط البيشنت على الفنتيليتر لازم أعبي هذه البيانات كلها عشان أتأكد لو كان في أي مشكلة، بعدين أنا أعرف هو كم كان السيتنجز اللي كان عليها وكيف ممكن أسوي لها adjustment. الحين آخر جزء من المحاضرة اللي هي ال weaning from mechanical ventilator.
لما نحط البيشنت على mechanical ventilation، أول ما نحطه على طول نفكر متى نسوي له extubation، كيف حنسوي له. فأول خطوة قبل extubation في مرحلة اسمها الوينينج. فالوينينج متى أفكر فيها ال evaluation criteria of weaning إن the problem that caused the patient to require mechanical ventilation must be resolved. Certain measurable criteria should be assessed to help establish the weaning. A simultaneous breathing trial should be performed to firmly establish readiness for weaning. فإيش هي الطرق اللي أنا ممكن أستخدمها إلى الوينينج عشان أعرف إن هل خلاص البيشنت جاهز أنتقل إلى المرحلة الثانية الاكستوبيشن أو لا؟ في 3 methods هم متعارف عليها، وفي مودات أخرى ما حتكلم عنها. المود الأول هو الانترميديت mandatory ventilation. عشان أسوي وينينج في هذا المود أسوي له reduce إلى respiratory rate، وأشوف كيف الورك في breathing حق البيشنت. إذا البيشنت لسه محتاج mechanical ventilation حيزيد عند respiratory rate بشكل عالي، فهنا حرجع إلى respiratory rate اللي كان عليه من قبل وانتظر إلى فترة. المود الثاني اللي هو pressure support ventilation. بالنسبة إلى pressure support ventilation أنا حاط pressure support، أنا ما حاط البيشنت rate، وحخليه هو يسوي الورك في breathing على حاله. لكن هنا ما حط ست إلى الريت، فهنا حنتبه إلى الريت ما أبي يكون أكثر من 30، ولا أبي التايدل فوليوم تكون أقل من 4 ml per kg. إذا صارت إن التايدل فوليوم أقل من 4 ml per kg ممكن أزيد البريشر سبورت. لكن إذا الريت كان عالي أكثر من 30 فهنا البيشنت لسه مش مستعد للفينينج وممكن أرجع إلى المود اللي قبل. بعدين عندنا التي بيس. التي بيس في قطع حطها عند البيشنت، حخليه on and off of the ventilator، حخليه يتنفس برا الفنتليتر في هذه القطعة مدة 30 ثانية على الفنتليتر، مدة 30 ثانية بدون الفنتليتر، وانتظر كيف يشوف. إذا البيشنت صار له deterioration stop ورجع على الفنتليتر. أو إنه ممكن أن نستخدم الفنتليتر وحطه بس على سيباب بس برشر، البيشنت هو اللي ياخذ النفس ياخذ الريت واللي يسوي، ما في حتى برشر سبورت. هنا في abbreviations بحيث رجعت المحاضرة تحتاجوها. هذه accounts حق my way and thank you.